وبس يا غالي، من غير بقى لا دروس ولا مدرس ولا اتنين ولا تلاتة ولا أربعة. أنا بس مشيت على الخطوات اللي قلت لك عليها دي وأنا قاعد في البيت، والحمد لله كانت النتيجة خيالية. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خاتم المرسلين النبي محمد صلى الله عليه وسلم، عليه أفضل الصلاة والسلام. عاملين إيه يا أحبابي؟ يا رب تكونوا بخير إن شاء الله بإذن الله. الفيديو ده هيبقى الخلاصة في الإنجليزي، تمام؟ المراجعة النهائية عندك في تراكمات لسه هتبدأ، أيا كان اللي عندك في الإنجليزي عايز تعمله يعني، فإن شاء الله بإذن الله ده يبقى المرجع الأخير ليك لحد دخول اللجنة. فركز بقى في الكلام اللي هيتقال في الفيديو ده وامشي عليه وطبقه، لأن زي ما قلت كده في بداية الفيديو إن أنا كنت قاعد في البيت، فإيه الحاجات اللي أنا عملتها وخلتني ان انا اظبط الانجليزي بصوره كويسه جدا عن مواد كتير جدا اصلا. يعني انا في مواد كنت ضامنها من بدايه السنه ودروس وكتب والكلام ده، الانجليزي كان عكسهم، والحمد لله ربنا رضاني وكانت نتيجه زي ما قلت لك خياليه. فركز في الفيديو، ولكن قبل ما نبدا بقى لايك جميل، سبسكرايب اجمل، وكمان ما تنساش اخواتنا من الدعاء ان ربنا ينصرهم ويثبتهم، وبرده ما تنساش جروب التليجرام هتلاقيه في اول تعليق مثبت. اول حاجه انا دلوقتي سريعا كده، لو انا لسه ما بداتش او عندي في تراكمات هلحق المها ولا ملحق ولا مفيش وقت يعني، او الدنيا باظت مني؟ لا، هتلحق. منهج الانجليزي كاملا بالتفصيل بالحل بالشرح الممل بالكلام اللي بياخد وقت طويل ده بياخد 3 شهور بس. اسمع مني، مع اي مستر بياخد 3 شهور بس، ده اللي هو المستر اللي ماشي ايه بطيء، تمام؟ انما انت عليك بعض اليونيتات ما خلصتهاش او مش فاهمها، بعض القواعد مش فاهمها، بعض الكلمات مش حافظها، كل ده هيتلم. ولكن لازم تعرف يعني في الاساس كده ان انت الحاجه الاساسيه اللي هتاخد منك وقت محتاج ان انت تقسمها. ان انا النهارده ان شاء الله احفظ كم معين من الكلمات، بكره هراجعهم، بعد بكره هاخد شويه جداد، وهكذا. هي الكلمات، انما القواعد يوم 2 3 هتلمهم ان شاء الله باذن الله، ولو حليت عليهم خلاص هتقفلهم، مش محتاجين منك مجهود. انما اللي هياخد منك مجهود بجد هي الكلمات. فلو انت بداتش توكل على الله، وعليك اي تراكمات توكل على الله، وباذن الله ما تقلقش جدا في وقت ان انت تلمها، وفي وقت ان انت تراجع كمان باذن الله. تعال نتكلم على المراجعه. ايه هي الحاجات اللي امشي عليها في المراجعه تظبط لي الماده وما تخلينيش اقلق منها ليالي الامتحان ولا اشتكي منها زي باقي الناس؟ بص يا غالي، اول حاجه عشان هكلمك على امتحان الانجليزي عموما، عشان بس تعرف الكلام هيمشي ازاي او انت هتعمل ايه. انت الامتحان بتاعك بيتكون من 3 حاجات: كلمات، قواعد، والسكيلز اللي هي القطعه والترجمه والاسي، تمام؟ دي الحاجات الموجوده عندك. اول حاجه معانا الكلمات، مهمه جدا، مهمه جدا. ما ينفعش تقول لي انا داخل الامتحان مش حافظ الكلمات. حتى يعني بس عشان اوضح لك الكلام، لو انت مش قادر تحفظ كلمات زياده، احفظ كلمات المنهج واكتفي بيها بس. كلمات المنهج خلصها راجعها. وهنا بقى انا بقول لك على نصيحه مهمه جدا: راجع وذاكر من المصدر اللي انت ذاكرت منه من بدايه السنه، تمام؟ يبقى الكلمات هتراجعها وتذاكرها من المصدر اللي انت ذاكرت منه من بدايه السنه. وحاجه تانية هو بقولها لك: ركز على حروف الجر، ركز على التعبيرات، الحاجات اللي هي ايه يعني هيجيب فيها سؤال، ما تقعدش ماسك لي الكلمه الاساسيه وتقول هتيجي. هي هتيجي، بس برضه بيسال في حروف الجر. يعني مثلا سؤال ثابت هتلاقيه في امتحان ثانويه عامه دايما: الفرق بين ميك ودو. ده سؤال ثابت في امتحانات الثانويه عامه من قديم الازل، يعني بيجي على طول، تمام؟ فاساسي كده هتركز عليها وتعرف انا بستخدم ايه وايه الكلمات اللي مشهوره وبتيجي في الامتحان وبتتكرر على طول. يبقى انت هتركز على الكلمات بتاع اللون كويس جدا، هتذاكرها من المصدر اللي ذاكرت منه من بدايه السنه. وزي ما قلت ان انت ان شاء الله لو اكتفيت بالكلمات دي ودخلت بيها الامتحان باذن الله هتأدي كويس جدا وهتجيب نتائج كويسه جدا. ملهاش علاقه ان انا بحفظ كلمات كتير جدا، يعني مش لازم تبقى داخل الامتحان حافظ 1000 كلمه 3000 5000 10000 كلمه، لا لا مش شرط، او حافظ قاموس في دماغك، مش شرط خالص. انت مكتفي بكلمات المنهج حافظها كويس فاهمها خلاص. تاني حاجه معانا القواعد. اعمل ايه في القواعد؟ القواعد انا قلتها قبل كده في الفيديو بتاع الانجليزي اللي نزل قبل كده، وبقولها تاني دلوقتي. الحاجات الاساسيه اللي بيركز عليها الشواذ بتاع القاعده، والحاجات اللي هي يعني مش مشهوره محدش بيركز عليها. يعني يقول لك مثلا كلمه سجست بعديها اي ان جي، ولا تو المصدر ولا المصدر لوحده، فاهمني؟ يجي مثلا جمله يقول لك الجمله دي بتبدا بالفعل في التصريف الثالث، ولا الفعل مضاف اليه اي ان جي، ولا نبدا جمله عاديه. فحتركات زي كده محتاج ان انت تركز عليها. وزي ما قلت برضو الشواذ بتاع القواعد، مش هيجي يقول لك الجمله دي احطها ماضي ولا مضارع، اكيد باينه، ولكن
الماضي والمضارع ده بتتغير صيغته على حسب الحاجه اللي موجوده، دي الحاجات اللي مشهوره في الامتحانات. وعلشان تعرف انا بقول لك الكلام ده صح ولا غلط او انت ماشي ازاي، امسك الامتحانات بتاع السنين اللي فاتت، هتشوف الكلمات اللي بتتكرر، هتشوف القواعد ليك ازاي في الامتحانات، وكمان هتعرف ايه الحاجات اللي انت تركز عليها والحاجات اللي تمشي عليها علشان ما تضيعش وقت. طبعا الجزئين اللي فاتوا دول كانوا من الحاجات يعني مش عايز اقول صعبه، هم كويسين جدا، والحاجات اللي في مقدرتك ان شاء الله باذن الله انت جايب فيهم درجات كويسه. هنيجي بقى للحاجه المشكله، المصيبه زي ما بتسموها، السكيلز عموما. كتير مننا بيحل القطعه يطلع مش حل غير سؤالين صح والباقي غلط، نروح نحل الترجمه تلاقينا غلطانين، نيجي نكتب اسي مفيش افكار مفيش كلام مش عارفين نعمل اي حاجه. فنعمل ايه بقى في السكيلز علشان هي بيبقى عليها درجات كتير؟ نعمل ايه؟ اقول لك. اول حاجه معانا القطعه. اعمل ايه في القطعه؟ بص، اول حاجه واول خطا انت بتقع فيه وانا كنت بقع فيه واللي جاي بعدين هيقع فيه، ان احنا بنحاول نترجم القطعه ترجمه نصيه. ده ما بيحصلش في امتحانات الثانويه العامه، وده طبعا خطا كبير جدا ان انت تترجم القطعه ترجمه نصيه. احنا مثلا عندنا في الكليه ان احنا المواد بالانجلش كده ما بنترجمش الكلام اللي هو الترجمه الحرفيه، لا انت في حاجات ومسميات بتحفظ زي ما هي، فاهم؟ فانت على حسب الموقف اللي انت فيه بتتعامل. القطعه انا ما بقولكش طبعا ان انت ما تفهمش القطعه، لا انا بقول لك ما تترجمش ترجمه نصيه، ولكن انا بفهم القطعه بتتكلم ازاي، القطعه بتتكلم على ايه، المحاور والنقاط الاساسيه اللي بيتكلم فيها في القطعه. انما انا اقعد جنب القطعه الكلمه الاولى ايام، هي ايام بتساوي ايه؟ انا. الكلمه اللي بعديها هيلب، هيلب دي معناها ايه؟ والكلام ده انا بشوف ناس في اعلام بتعمل الكلام ده، لا ما تعملش كده. الحاجه الثانيه اللي هتساعدك في حل القطع، الحل الكتير برضو في القطع. القطع لما تحل قطعه تتعلم منها، تعرف ايه الحاجات اللي انت ما ركزتش عليها، الاخطاء اللي وقعت فيها، تبدا تحل قطعه ثانيه بتكتسب خبرات اكتر. يبقى انت حل القطع هيجي بالتدريج، انت تحل مره واثنين وثلاثه، ولكن تركز زي ما قلت لك على الخطا الاكبر، الخطا الشائع، ان انت بتحاول تترجم القطعه ترجمه نصيه. ما تعملش كده، افهم، ركز وانت بتحل، القلم معاك، علم على الحاجات المهمه، الحاجات اللي هي مرتبطه بالسؤال، بالتالي هتقدر انت تطلع الاجابه بشكل اسرع. الحاجه الثانيه معانا الترجمه. اعمل ايه في الترجمه؟ الترجمه يعني فيها شويه كده برضو من القطعه، في ناس بتحاول ترجمها زي ما هي كده، الكلام زي ما هو، يجيب لك جمله مكعلظه يقول لك مثلا ايه، يحقق. هو يعني ايه يحقق؟ ايه الكلمه دي؟ مش عارف يحقق، قول يجعل، يعمل، فاهم؟ يصنع، فاهم؟ يعني انت بتحط كلمات مترادفه ليها، مش لازم تجيب كلمه يحقق اللي هي بالمعنى الحرفي بتاعها ما دام انت مش عارفها. فهو ممكن في الامتحان يعمل لك كده، انت بتدور على كلمه يحقق مفيش يحقق قدامك، بتدور على كلمه كذا والمترادف بتاعها موجود. يبقى انت تركز في الترجمه ان انت مش لازم تجيب الترادفات بالملي، اللي انت يعني تجيب المعاني بالملي، لا المترادف بتاعها يمشي. وكمان حاجه ثانيه بيستخدمها في التراجم من اول نظام بتاع التابلت ده، ان هو بيبدا يستخدم علامات الترقيم، لازم تركز فيها كويس جدا، لان برضه ممكن يبقى سؤال يعني بتترجم سؤال تحط علامه تعجب، اما هو سؤال ازاي علامه تعجب، وتطلع يا إيه الخطا العبيط ده، وتقعد تندم ندم. فتركز كويس جدا في حاجات زي كده. تالت حاجه في الترجمه الازمنه، ممكن هو يبقى جايب لك الجمله في الماضي وجايب لك الترجمه بتاعتها في الحاضر، حضرتك تعلم عليها وتطلع بره لنفسك غلطان. فدي كانت كل النقاط حوالين الترجمه، تمام. نيجي بقى للنقطه المهمه، تمام، والاسي عايز تطلع افكار، فرع الفكره اللي انت بتتكلم فيها. انا دلوقتي مثلا هتكلم عن التكنولوجيا مثلا، تمام. التكنولوجيا في منها مثلا الموبايل اللي انا بصوره ده، ماشي، اكتب فوائد الموبايل، فاهمني؟ التكنولوجيا في منها مثلا العربيات، اكتب فوائد العربيات. فانت لما بتطلع فكره من الاساس اكتب عن الفكره ذات نفسها، فبالتالي هتلاقي لما تطلع 5 افكار كتبت عن كل فكره فيهم، تلاقي كتبت جمل كتير وبقى عندك محتوى وحاجات في دماغك تكتبها، تنقي الافضل بصوره احسن وتكتب الكلام او الكم اللي هو عايزه، تمام. اتمنى اكون قدرت افيدك في عموما يعني، سواء في السكيلز او في الكلمات او في القواعد. ونصيحه مني ليك، ركز على كتاب ذا بيست وكتاب المعاصر في الحل، هيفيدوك جدا جدا، قريبين جدا من كتاب المدرسه. وبرده نصيحه اخويه برده، الانجليزي بيجي مع الحل، حلات كتير ان شاء الله باذن الله هتلاقي نفسك في حاجه كويسه، وباذن الله ظبطت اي دروبس عندك الحل هيخليك تظبط، لان انا لما اغلط مره في الاسئله ما غلطش ثانيه، ما غلطش ثالثه. والكتاب اللي كان اقرب للامتحان سنه 2021 كان كتاب ذا بيست، جاي منه بعض الاسئله نصيا، وكتاب المعاصر لان هو الاقرب من كتاب المدرسه. في نهايه الفيديو حابب افكرك بقول الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، يوم تجزي كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء، تود لو ان بينها وبينه امدا بعيدا ويحذركم الله نفسه. حضرتك دلوقتي هتجتهد، هتذاكر ان شاء الله باذن الله، في الامتحانات في النتيجه هتلاقي اللي انت عملته، هتفرح باللي انت عملته، هتقول يا رب اكرمني، يا رب زدني، وهتبقى سعيد جدا بالحاجه اللي انت عملتها. دلوقتي تكاسلت، قعدت تضيع وقت
تلعب، تخرج مع اصحابك، تعمل، هتندم. زي في الايام كده في اواخر رمضان، احنا بنندم على الوقت اللي ضيعناه في اوائل رمضان. يا ريتنا كنا قرانا القران اكتر، يا ريتنا كنا عملنا اكتر، فاللي انت هتعمله هتيجي في الاخر هتلاقيه خير، هتلاقيه شر، هتلاقيه. فركز في اللي انت بتعمله دلوقتي عشان يوم النتيجه ان شاء الله. تمام. فده كان فيديو النهارده، اتمنى منك بقى لايك جميل، سبسكرايب اجمل، ما تنساش دعوه لاخواتنا، وكمان ما تنساش جروب التليجرام. نلتقي باذن الله في جروب التليجرام.